مش عيب عليك؟ فاتحه الراديو على الاخر وقاعده تترقصي، وجارنا وعدنان تربته بعدها ما نشفت. خلي عندك شويه دم شويه حياه. يا مرت اخوي انا عندي حياه وبعرف العيب، وجارنا مات الله يرحمه، بعدين انا فاتحه الراديو بالدار مش بالشارع. وها قومي قومي شوفي لي شغل احسن لك. قومي. شغلي ساويته، جليت وغسلت والحوش كنسته، اي لو اني بشتغل عندك قطروز بالاجره بطلع لي ارتاح. ما انا حاطلك قطروز يناقل عنك ميه. قومي هزي طولك وطبخي.